السلام عليكم. هذا الفيديو هو رد على الفيلم المسيء للمغاربة قاطبة من الشمال إلى الجنوب ومن الشرق إلى الغرب، وليس مراكش فحسب. نبيل عيوش، هذا الفيلم فضحك أنت شخصيا، فهو يدل على مدى اضطرابك النفسي وفراغك الذهني وتفاهة أسلوبك في الحياة، فهو انعكاس لمحيطك أنت وليس المغاربة. أنت من يبحث على الدوام على سكوب حتى يشعر بوجوده كإنسان، لأنك تعاني من الضياع والفراغ. نحن كمغاربة أحرار نترفع عن معرفة ما يدور وراء الأبواب المشرعة على الفساد والفسق والفجور، وليس في الموضوع اختراع أو بحث علمي أو ضرة حتى تجسده لنا بهذه الطريقة الدنيئة والشنيئة جدا. فالشعب المغربي شعب ذكي ولبيب بالإشارة يفهم، وكذلك اكتشفنا فقرك المعرفي بالمجتمع المغربي في إخراج هذا الفيلم. أما بالنسبة للمدعوة لبنى أبيضار التي جسدت الانحلال الخلقي بكل صوره وأشكاله، وكما علمنا أنها مثلت دون عناء وبطريقة ارتجالية، وهذا الشيء ليس جديد عليها، فهي تعيش في هذا الوسط وهو متأصل فيها. لكن نحن المغاربة نعلم جيدا أنها كانت تروج لنفسها في بورصة الدعارة والمضاربة من أجل أسهم إضافية فقط لا غير. نقطة أخرى يجب أن يفهمها أمثالك والذين يدافعون عنك والمخربين لعقول الناشئة، أن للمغرب خصوصية لا توجد في بلد آخر. نحن شعب أصيل ومعاصر، منفتح ومحافظ. شعارنا منبت الأحرار ومشرق الأنوار ليس شعارا نتغنى ونشيدا وطنيا نتغنى فيه بالأعياد فحسب، هو يسري في دمائنا وفي عروقنا وفي حضاراتنا وفي أمهاتنا وفي أبائنا وأجدادنا، ولن يزعزعنا أو يزيحنا أمثالك عن هذا الشعار. بفيلمك هذا وعلى الملأ وبالمحافل الدولية أثار علينا سهام جميع الدول العربية وأصابع اتهام تطالنا بسببك. صحيح، افعل ما شئت، لكن ليس في بلدي، فأنت تخطيت الخطوط الحمراء والخضراء وجميع الألوان. نحن لسنا في النيبال ولا في تايلاند حتى تلصق بنا هذه التهمة الشنيعة، فالنساء في تايلاند تسرق وتباع وتزج في الأوكار، ولا ترى النور ولا تعرف